إذا متابعي أسفي جود، أسعد الله صباحكم أينما كنتم. مباشرة من بالقرب من المكتب الشريف للفوسفات بمدينة أسفي. كيف ما تلاحظوا معنا البحر يلفظ واحد الجسم غريب اللي مازال ما عرفناش شنو هو. كاين استنفار أمني هنا مشاهدينا، كاين رافعة أيضا اللي غترفع هذا الجسم هذا اللي خرج. إذا أجدد تذكار جميع السادة المشاهدين أننا الآن كنتواجدوا بمحاذاة المكتب الشريف للفوسفات. كيف ما كتلاحظوا معنا جهود بعين المكان من أجل باش يجبدوا واحد الجسم غريب ديال اللي لفظوا البحر هذا الصباح هذا. خاصنا ما نقلبوش، ما عندوش من شكل غير يشوف. صور طلع مع زين عاون وغدور الكروشي كذلك لا الكوردة شكل الكروشي تحت هنا هذا يلا إذا نحاولوا نقربوكم أكثر. إذا أكدوا لنا مشاهدينا الكرام والصوت والصورة واضحين عندكم باش نكملوا هذا البث هذا.
شحال عندك؟ نزومي اللايف لا نزومي شنو؟ الاخوان متواجدين حاليا في طريق ديال الميناء الجديد ايضا على طول الكورنيش ايضا مشاريع الاخبار الميناء الجديد. التذكير السادة المشاهدين أننا كنتواجدوا بالطريق الرابطة ما بين مدينة أسفي وسويريا القديمة. خروج جسم غريب اللي لحد الآن مازال ما عرفناش شنو هو. إذا مازال المشاهدين ما عرفناش هذا الجسم هذا ديالاش. إذا حنا الآن مشاهدينا كنتسناو رجال الوقاية المدنية ورجال الأمن الوطني أيضا والسلطات المعنية أنهم يقوموا بالتحريات ديالهم. من بعد غنقربوكم من هذا الجسم هذا الغريب اللي خرج اليوم بمحيط أو بمحاذاة معمل OCP.
اساس طبعا اساس طبعا هذا هو الجسم الغريب اللي هو مياه البحر، وغالبا كيف ما قلنا انا غادي تكون الهوايه ديال لا ديريكسيون اللي كتكون في البحر وفي المركبات وفي المراكب الصيد اي تقريبا هي كتولي قطعات الاسبان ديال القوه ديال الرياح. اذا مازال لحدود ساعه ما كاينش يعني شي خبر ديال المصدر ديال هاد الكره هادي او هاد الجسم الغريب اللي خرج اليوم. السلطات المعنية الآن مشاهدينا كيف كتشوفوا كتقوم بالتحفيات ديالها لمعرفة هوية هذا الجسم هذا. المنطقة أيضا كتعرف استنفار أمني كبير من طرف عناصر الأمن الوطني، الوقاية المدنية، القوات المساعدة، جميع السلطات المحلية وأعوان السلطة. يعني كاين استنفار كبير مشاهدينا الان لمعرفه الهويه ولا المصدر ديال هذا الجسم هذا الغريب. اذن السلطات الان كيقولوا لنا اننا نخلو المساحه بيننا وبين هذا الجسم اللي باقي ما عارفينش الهويه ديالو.
هذا كيحاول يبين هذا. اه لا صافي قول خور مراد. اذا كنشوفوا مشاهدينا الناس اللي كاينين بهذه المنطقه واقفين بعاد مخلوعين من هذا الجسم هذا. نعم اخويا.
الشباب عرفتوا شنو هو هذا الجسم هذا؟ شنو كديروا دابا اخويا؟ تقوموا بالابحاث. واه هذا السيمور هادشي. هادي شنو هي هادي؟ راه السيف ما كيقلب ولا باقي ما عرفناش. هادي ما عرفت واش هادي حق الله. هادي تمشي الوسط الوسط ديال مثلا شي جزر. باش نعرفوا شنو هي. اذا مازال غموض مشاهدينا يلوق في هذا الجسم هذا الغريب. كنشوفوا ان السلطه المحليه ورجال الوقايه المدنيه واقفين بعاد، يعني مازال ما عرفوش هذا الجسم هذا المصدر ديالو. عندك شنو في بركان؟ شنو في جوزون؟ تكون في البركان. جوزون لا هذا كاين فيه شي جسم داخل، كاين شي انسان من الفضاء. شنو كاين لداخل؟ كاين شي انسان من الفضاء هذا انسان كما كتشوف هنايا كاين واحد جاب الطاقه الشمسيه. ديالو كانوا كيديروا من الناس قدام خلي نشوف. الجزر باش كيضووا بان كيبين لك كتبين لك بان البلاصه لا كاينه واش اليابسه. لا شنو كتعتقد انه كاين لداخل حسب بحال هذه بحال المناره هذه دابا حنا كنشوفوا هنا كاين لواحد ديال الطاقه الشمسيه، ها هما دايرين يستمدوا من الشمس وكيخلوا الضوء باش كيديروا دائما كتعطي لك الباركوات كتعطيهم لا ديريكسيون ديالهم. هذا هو الاعتقاد ديالنا ممكن انا اللي رشد السفن مثلا. هذاك الارشاد. لا. باللي يعني باللي كتبين لك الضوء كتطلق. لكن علاش كاين بزاف ديال الناس اللي كنشوفهم واقفين بعاد وخايفين منها؟ علاش يخاف منها؟ هذا روبو. للتذكير مشاهدينا الكرام كنتواجدوا بالقرب من المكتبة الشريف للفوسفات بمدينة أسفي. كيف ما كتلاحظوا معنا مشاهدينا الكرام خروج جسم غريب بعد يعني معاناة باش طلعوه. إذن مازال بعين المكان كل من رجال السلطات المحلية الوقاية المدنية كيف ما كتلاحظوا مازال كيتسناو يعني هذا الجسم هذا فين غيدوه.